نبث هذا الفيديو لجنود من قوات الاحتلال، وهم كما يظهرون في الصورة يهربون من موقع عسكري في غلاف غزة. ليس لدينا تأكيد للمنطقة تحديدا، لكن في منطقة غلاف غزة بعد سماع صفارات الإنذار التي تدوي في غلاف غزة، وجراء ما ترصده القبة الحديدية من وصول صواريخ آتية من قطاع غزة. هذه الصور إذن تصلنا لاختباء واحتماء جنود الاحتلال وهروبهم إلى مناطق يعتقدون أنها طبعا أكثر أمنا في التجهيزات التي وضعتها منذ أيام ما قبل التصعيد الأخير، وأتت بها وبالآليات الكبيرة في غلاف مدينة غزة. هنا مراسل حربي يجري لقاء مع أحد الجنود في هذه المنطقة الحدودية في غلاف غزة على وقع صفارات الإنذار، وهي ما ترشد وتنبه إلى إمكانية سقوط إما صاروخ أو شظايا صاروخ بفعل يعني التصدي له من صواريخ القبة الحديدية. هكذا يعني تجري العادة، وهكذا يعني يتصرف عادة جنود الاحتلال في حال دوت صفارات الإنذار من القبة الحديدية. هنالك أماكن مجهزة لهم حتى في الغلاف، في المناطق التي تتواجد فيها الآليات على مقربة من الحدود، أماكن للحماية كما نشاهد. وهذه الحالة كانت في الساعات الأخيرة كما قلنا وكما تابعنا على الهواء إطلاق رشقات كبيرة من الصواريخ وصلت إلى أكثر من 100 صاروخ إلى هذه المنطقة ومناطق مختلفة في قطاع غزة، بعضها وصل إلى سديروت. شاهدنا صاروخ سقط في وسط شارع على بحر سديروت قبل ساعة من الآن، وبالتالي هذه من أكثر المناطق التي تستهدف بحكم أن غرفة العمليات المشتركة وليس فقط حركة الجهاد الإسلامي كما تابعنا في الفيديو قبل قليل، بل إن معظم الفصائل المنضوية تحت لواء غرفة العمليات المشتركة من الفصائل الفلسطينية من الحركات الفلسطينية تشارك في قصف غلاف غزة وتعلن بنفسها بيانات، إن كنا نتحدث عن أبو علي مصطفى أو لجان المقاومة الشعبية أو حتى كتائب شهداء الأقصى التي أعلنت عن عملية مشتركة مع الجهاد الإسلامي. عدد من الفصائل الفلسطينية المنضوية تحت غرفة العمليات المشتركة تشارك بكثافة في قصف غلاف غزة، وتكون غالبا هذه النتيجة مثل هذه الصور، في حين أن دوي صفارات الإنذار يكون هو المحرك للجنود بهذه الطريقة.